بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده نعمل صينيه القرع العسلي بالبشاميل. القرع من الحاجات الجميله والمغذيه جدا، طريقتها سهله وجميله. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. اللهم بارك، ما شاء الله الصينيه طلعت جميله وشكلها جميل وبتتكلم عن نفسها. يا ريت تعمليها لولادك، مغذيه جدا والاطفال هيحبوها والكبار، وطعمها بيبقى خطير. اهي، تعالوا نشوف هنعملها ازاي وطريقتها ايه. طريقه سهله وبسيطه. انا هنا كان عندي كيس من القرع، كان في الفريزر، كان من رمضان شايلاه يعني، فقلت اعمله النهارده. تعالوا بقى هنا هنحطه في الحله، وهنزل عليه بكوبايه سكر، وهقلبهم مع بعض كده واسيبهم شويه. وبعد كده احطهم على النار. مش هحط ميه خالص ولا اي سائل، هسيبه هو مع نفسه كده على النار، وهدي عليه واسيبه. الميه اللي هينزلها هيستوي فيها. اهو بصوا بقى الميه اللي نزلها قد ايه. بصوا هسيبه برضو تاني يكمل سواه. هو هنا لسه مستويش، بس انا قلت اوريكم الميه اللي نزلها. هو القرع بينزل ميته كتير يعني. هسيبه بقى مع نفسه كده، وتعالوا نعمل البشاميل. هنا معلقه زبده كبيره، هسيبها لحد ما تسيح كده، واروح نازله عليها ب3 معالق من الدقيق. خلاص كده هنزل بقى بالدقيق 3 معالق. انا عايزاها القوام بتاعه كريمي، ما يكونش تقيل، فهم ال3 معالق مع المعلقه الكبيره دي. وهقلبهم كده تشويحه، اديهم تشويحه كده على النار، يا دوبك الدقيق بس ايه يشرب السمنه كده. مش عايزاه ياخد لون ولا يتغير، هو يا دوبك يشرب سمنته، وتقلبيه حلو كده مع بعض ايه، وتروحي نازله عليه باللبن. هفضل اقلب كده فيه. خلاص كده هجيب بقى اللبن وانزل عليه. معايا نص كيلو. انا الكميه اللي هعملها يا دوبك هو نص كيلو حلو عليها، مش هزود يعني. هقلبهم بقى جامد كده لحد الدقيق ما يدوب في الدقيق في اللبن. لازم ايدك فيه على طول كده وتقلبي عشان ما يكلكعش معاك الدقيق. وهنا هنزل بكوبايه الا ربع من السكر. انا حاطه هناك كوبايه وهنا كوبايه، يعني ما كملتش الربع كمان، يعني ازيد من نص بحاجه بسيطه. وانتي براحتك، يعني عايزه تقللي عايزه تزودي براحتك. هفضل اقلب فيه كده كتير لحد ايه ما يتجانس مع بعضه كده ويبقى قوام كريمي. المهم ما تسيبوش عشان ما يكلكعش معاك الدقيق. هنزل هنا كمان بمعلقتين من القشطه، قشطه اللبن. الوش بتاع اللبن انتوا عارفين ان انا بشيله دايما في الفريزر. هاخد منه معلقتين كده واحط عليه. هفضل بقى اقلب كده لحد ايه القشطه برضو ما تدوب مع اللبن. هي كده خلاص. ومهديه النار عليها برضو، وهسيبها بقى لحد ما تغلي. بس هنزل عليها بس ايه بورقتين فانيليا، حوالي معلقه صغيره كده. اقلبهم مع بعض واسيبها بقى. اول ما تغلي هروح طفي عليها. كده خلاص البشاميل. خلاص كده هسيبه مع نفسه كده، واول ما يغلي هطفي عليه. يا ريت لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسونيش بقى في الشير واللايك والاشتراك في القناه. ربنا ما يحرمني منكم ابدا. خلاص كده انا طفيت عليه، وهروح بقى ايه للقرع. انا هنا القرع بعد ما خلصت سواه صفيته. لازم تصفيه من الميه عشان ما يبقاش طري معاكي كده. وهمسك بقى الصينيه حته زبده كده، هفضل ادعكها كده لحد ما ايه ادهنها كلها، ما خليش جزء فيها. وهنزل عليها بشويه. انا هنا حطيت معلقه زبده صغيره وقعدت هرستها، هرست القرع بس في قلب بعضيه كده. هنا بقى هحط شويه بقسماط في ارضيه الصينيه. هغطي الصينيه كلها بالبقسماط، وبعد كده هنزل بالقرع عليها. خلاص كده
هتساوي بقى القرع كده في الصينية كلها، هتوزعيه وتسويه بالمعلقة. تسويه بس كله كده يبقى كله متساوي في بعضيه، وبعد كده هنزل عليه بالصوص بتاع البشاميل. لا اله الا الله. هنجيب بقى الصوص كده وننزل عليه. ما شاء الله اللهم بارك، حاجة جميلة وطعمها جميل وولادك هيحبوها، ومفيدة جدا كمان، كلها فيتامينات ومغذية جدا. القرع من الحاجات المفيدة جدا. خلاص كده هخبط بس تخبيطة خفيفة كده بحيث اسوي الكريمة، وخلاص على كده. انا هنا مشغلة الفرن خلاص، وهحطه على الشبكة تحت الشواية، هو ياخد وش بس، الوش ياخد لون وخلاص على كده. هنا هنزل برضو بحوالي معلقتين من القشطة عشان تاخد اللون بس. لو عندي تحطي سمنة حطي براحتك، مش عايزة خلاص، هي كده كده الكريمة فيها زبدة، بس انا حبيت احط لها شوية ايه القشطة دول. هنا هي اللهم بارك، انا حطيتها تحت الشواية دوبك خدت وش بس، هسيبها تهدى شوية كده وهنقطعها مع بعضينا. ما شاء الله اللهم بارك. ايه رأيكم؟ هنقطعها بقى كده وهنغرفها في الاطباق. ما شاء الله طعمها وريحتها خطيرة. اللهم بارك. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في الشير واللايك والاشتراك في القناة. غرفة هنا. عايزة بقى تحطي شوية سوداني مكسرات انت وراحتك، كريم كراميل انت وراحتك، بس انا ما حطيتش حاجة، ان هي استكفيت بيها كده وكان طعمها ما شاء الله اللهم بارك.